السلام عليكم، معكم عصام تعليم. نتمنى تكونوا مزيانين. ان شاء الله غادي نشوفوا هذا النهار لو شابيتر 5. هذا الشابيتر الخامس والرومون ديجا فيه 12 شابيتر. الوغ ما بقالناش بزاف، تقريبا نوصلوا للنص. هادشي ديجا مزيان، نكملوا على بركة الله. فوالا. Je n'avais jamais vu le maître du مسيد aussi souriant. جامي في حياتي شفت لو ميتر دو مسيد، داك الفقيه اللي كان يقرينا اوسي سوريون كيما نقولوا مبتسم فرحان كو سو ميركودي، بحال هذا النهار تاع الاربعاء. دائما هو غير زعفان ومهم واعر. با ان élève ne عفوا با ان élève ne reçut la bastonnade. حتى واحد من دوك الاطفال ولا التلاميذ ما ضربوا بديك قلنا ديك العصا اللي كان يضرب بها هكا ويضل يضرب بها وغيفرغ فيها بالضرب. حتى واحد ما تضرب بها. لا فيرج العصا دو كوغناسي كوغناسي داك العصا ديال السفرجل قلنا اللي كان يضرب بها. دوفوني اصبحت ان اكسسوار دو فانتازي، كيما نقولوا ولات بحال واحد لاكسسوار هكا لي زاكسيسوار بحال حاجه ديال التزيين ولا بقاو يلعبوا بها. ان دو سي زوبجي انيتيل، واحد من الاشياء الغير مهمه، انيتيل غير مفيده ولا غير مهمه. كو لون تيان بور اوكوبي لي دوا، واللي بغينا هكا نهزوها في يدينا يعني غير باش نشتغلوا هكا صباعنا، كعرف هكا تهز شي عمود وتبقى تدور به ولا. فوالا. جو ريسيتي عرضت ما لوسون كوم دو كوتيم، عرضت الدرس ديالي كما العاده، كما نقولوا ديك الايات القرانيه. لو ميتر مو فيليسيتا، الفقيه كما نقولوا هنأني لحقاش عرضت مزيان. سي بيان مون في مو ديتيل. فوالا. سي بيان مون في مو ديتيل. tu seras غادي تولي يعني في المستقبل s'il plaît à Dieu الى بغا سيدي ربي ان طالب مونديون. طالب كيما نقولوا طالب داك اللي يحفظ القران كيلغاو له الطالب. مونديو يعني مونديون دو لا سيونس كيما نقولوا طالب للعلم. طالب كيما نقولوا يسعى للعلم هكا. que Allah t'ouvre les portes du savoir. ان شاء الله ربي يحل لك الابواب تاع المعرفه. savoir هي المعرفه. فوالا. نكملوا حتى شي بوان avant. عفوا. قلنا avant d'aller déjeuner قبل ما نمشيو للغدا لو فقيه نو في سيني دو نوتير. الفقيه قال لنا عطانا اشاره وقال لنا سكتوا نوتير سكتوا. دون لو سيلونس جينيرال في واحد الهدوء تام. il ne parla de العاشوراء، بدا يهضر لنا على العاشوراء. لو فيت دو نوفيل ان، كيما نقولوا احتفاليه ديال راس العام، يعني ماشي راس العام يعني الهجريه. nous devions la célébrer، خصنا نحتفلوا بها dignement selon l'usage، كيما نقولوا يعني كيما مضاري خصنا نحتفلوا بها selon l'usage، كيما نقولوا كما جرت العاده ولا. notre homicide serait illuminé à partir de minuit، المسيد ديالنا غادي يضوي كيما نقولوا غادي يشعلوا فيه الضواو. illuminé à partir de minuit، ابتداء من منتصف الليل. voilà. tous les élèves viendraient، كاع الاطفال كيما نقولوا جاو pour inaugurer la nouvelle année، باش كيما نقولوا يبداو باش يدشنوا inaugurer يدشنوا la nouvelle année العام الجديد dans la joie et dans le travail، كيما نقولوا في واحد السعاده وايضا العمل. nous avions 15 jours pour préparer la fête، بقات لنا 15 يوم باش نوجدوا لهذا الفيت، هذا الاحتفال. voilà. chacune devait voilà. chacun devait، كل واحد فينا devait apporter la contenance، كل واحد فينا خصو يجيب apporter يحضر معاه la contenance هكا بحال واحد الغرفيه. لا كونتونونس هي كيما نقولوا بحال الماء، يجي مع الزاد كيما نقولوا يجي مع العوله هكا يقولوا لها بحال الزاد بحال العوله بحال دان بول دويل، يعني يجي مع واحد الغرفيه فيها هكا ويل دوليف زيت الزيتون pour alimenter les lampes باش نضويو دوك اللامبات. ليكول سوغي بلونشي على شو، وليكول كيما نقولوا غادي يتبنتر بالجير، نبيضوه بالجير. الجير هو ديك البنتوره البيضاء اللي كنديروها. لي فيي نات شونجي، ودوك الغطاء والحصاير القدام، لي نات هما الحصاير لي فييش القدام. شونجي اي رومبلاسي بار دي نات نوف، غادي نبدلوهم ونشريو وحدين جداد. لو فقيه نو دوموندا دو ميتر نو بارون او كورون،
قال لنا الفقيه يعني خصكم تقولوا لوالديكم هذا الشيء اللي غادي نديروه au courant de ces dispositions يعني هاد disposition هاد الترتيبات اللي غادي نديروها يعني واش يقصد قال لهم قولوا لهم باللي رانا غادي نصاوبوا المسيد ومنا خصنا حصاير خصنا يعني نجيبوا يعني نعول عليهم وهي قالها لنا هنا اي كونتي سور لور جينيروزيتي راه يعتمد على الكرم ديالهم يعني اللي يقدر يجيب الفلوس يجيب اللي يقدر يجيب يلمو باش يصاوبوا فوالا enfin à notre grand joie في النهاية ونحن يعني فرحانين نزوم كونجي pour le reste de la journée كما نقولوا كان عندنا واحد الكونجي تعطينا روبو كما نقولوا كامل اليوم العشية كاملة رانا روبو كيل بونور يا لها من سعادة جو كوري على ميزون مشيت نجري للدار اون فير باغ ما مير باش نقولها لبا لما عفوا فاطمه بالزويه ما بخي فاطمه بالزويه قالت لي كيل ايتي ابسونت بلي ما راهاش تما ايل ايتي ابسونت راها غايبه لاله عيشه سون نامي ديك صاحبتها لاله عيشه اللي كنا نهضروا عليها المره اللي فاتت في الشابيتر اللي فات صاحبتها ايتي فوني لا شيرشي جات عندها باش تدبر عليها اي لافي دو سولا اون اور انفيرون هذه واحد الساعه ولا فوالا نديرو حتى لهنا ما جوا الفرحه ديالي سو ترانسفورما اون امبريونسيون كما نقولوا ولات الفرحه ديالي عباره عن تساؤلات بيانتو اون انكيتود وموراها ولا قلق فين مشات تما راه يتساءل على مو سيت سورتي افي سيرتينمون اون ريلاسيون هاد الخرجه اللي دارتها سيرتينمون بالتاكيد عندها ريلاسيون كيلكونك افيك لافير دو مولاي العربي عندها 100% علاقه مع داك لافير تاع مولاي العربي اللي صرات له مع داك الشريك ديالو اللي كلاه لو ماري دو لاله عيشه مولاي العربي قلنا هو الماري ديال لاله عيشه بوتيتر ان نوفو ديفيرون كما نقولوا بوتيتر واحد الخلاف جديد ديفيرون كما نقولوا خلاف واحد الخلاف جديد لوبوزيتيل اونكور ا سو ديمون دو عبد القادر كما نقولوا واجهوا به هذا الشيطان تاع عبد القادر هذاك عبد القادر اللي كما نقولوا الشريك ديال راجل لاله عيشه فيس دو جو سي كي كما نقولوا ولد ما نعرفت ne l'avait-on pas enfermé dans une sombre prison واش مازال كيما نقولوا واش ما بلعوش عليه enfermé بلعوا عليه واحد السجن مظلم sous la santé le باشا le prévôt et leur sbire كيما نقولوا هذا الشيء بحال كيما نقولوا راني نشم هنا ريحه الباشا لو بريفو اي لور سبير دوك بريفو قلنا هذاك العميد اي لور سبير هما دوك التابعين ديال كيما نقولوا الباشا ودوك الجنود تاعو دوك اللي تمشاو مع الباشا حتى اليوم راهم كاينين Alors, voilà. Ma mère avait laissé le clé sur la porte de la chambre. ما خلات المفتاح فوق الباب ديال البيت. J'entrais, دخلت. Les objets ne me reconnaissaient plus. كما نقولوا دوك الاشياء اللي في الدار ما عرفونيش ne me reconnaissaient plus. Ils m'ont posé un visage hostile وبقاو يشوفوا فيا واحد الوجه عدائي hostile عدائي. Voilà. فوالا حتى هنا اي ساميزير ا ميفرايي كيستمتعوا فاش يخوفوني عفوا غادي ندير في الساعه البيسي يتشارجا باسكو غادي يطفالي غادي نريد غير واحد السكوند عدنا اي ساميزير ا ميفرايي كيستمتعوا باش يخوفوا وهما كيخوفوني اي سو ترانسفورمي اون مونستر تحولوا لواحد الوحوش مونستر وحوش redevenez اوبجي فاميليي ولا عاوتاني اشياء مالوفه عاوتاني امبرانتي دو نوفو ماسك كيما نقولوا امبرانتي كيما نقولوا سلفوا بحال اللي كيما نقولوا استعاروا كيما نقولوا نوفو ماسك اقنعه جديده دو بيت دابوكاليبس اقنعه جديده نتاع واحد الحيوانات نتاع لابوكاليبس هو نهايه العالم كنت تشوفوها كاين بزاف تاع الافلام كيقولوا تسمعوا فيهم يعني واخا بلونجلي ابوكاليبس ولا بحال هكا Je me tenais sur un matelas. كنت على واحد الماتلا. Terrifié, خائف, مرعوب, terrifié, قمة الرعب. La gorge sèche والحلق ديالي ناشف. Attendant le retour de ma mère وأنا نستنى ما تولي. Seule personne capable de me délivrer de ces sortilèges. فقط إنسان واحد قادر يحررني من هاد النوبات. Sortilège, نوبات. Me délivrer كما نقولوا يحررني من هاد النوبات كابابل قادر
je ne bougeais pas ما تحركتش voilà je ne bougeais pas de peur je ne bougeais pas ما تحركتش de peur d'exciter l'animosité وكنت خايف انني اكسيتي اثير ديك l'animosité تسمع ديك انيمو ميس بحال هكاك المهم خطينا منها هذيك تاع الهاكرز هاك اللي يخوفوا الناس وكيهاكيو منا في اسرائيل وكلش داك الشيء المهم هذيك جايه هاد السميه منها لانيموسيتي هي العداء كما نقولوا العداوه دي زيتر كي مي بي تاع هاد المخلوقات دي زيتر هاد البشر يعني دوك لي زوبجي اللي في الدار كي مي بي اللي كيتجسوا عليا مي بي ديغيير شاك شوز خالف كل شيء دي سيكل باسي قرون فاتت باسيغ لي با ترينون صافي كيما نقولوا جا الخطوات لي با ترينون دو ما مير me parvenir du rez-de-chaussée خطوات تاع ما وصلوا للريد-شوسي كيما نقولوا صافي طلعت دخلت للدار je l'entendis tousser je l'entendis tousser سمعتها تكح tousser كح la pièce reprit son aspect de tous les jours خطره واحده الدار كاع دوك الحوايج اللي فيها اللي كانوا هكا يتخيلوا له بحال الوحوش ويخوفوه ومرعبين وصافي ولاو نورمال لحقاش موجات وما بقاش خايف لا بيس reprit son aspect de tous les jours صافي ولات كما نقولوا كما الايام العاديه un rayon de soleil انيما لي موزايك ديكولوري un rayon de soleil هو واحد الشعاع ديال الشمس انيما كما نقولوا يزين داك الموزايك اللي ما كانش فيه اللون ديكولوري كما نقولوا بدون لون فوالا ما مير essoufflée ما كتلهت كما نقولوا كان جايه يعني ضروري ما تكون عيانه s'arrêta sur le palier ريضت مشيت لحد الدروج je me précipitais à ce rencontre انا مشيت هرعت باش نتلاقاها مشيت نجري عندها باش نتلاقاها فاطمه البزيويه écaillée de petits poissons ciselés comme des bijoux فاطمه البزيويه كانت تقشر كما نقولوا الحوت عارفين الحوت هكا دوك الصدفات اللي يكونوا فيه كانت تقشروا بحال دوك الصدفات اللي فوق هكا دايرين بحال المجوهرات لي بيجو بواسون هو الحوت elle reposa son couteau حطت الموس ديالها se leva vaguement les mains هزت يديها كما نقولوا يعني vaguement يعني هكا طلعت يديها تقدر واش بغيت نشف يديك سيسيا ان تورشون وبدات تمسح بواحد التورشون واحد المنديل ولا سربيته كيل بورتي اون غيز دو تابليي اللي دايراتو في ديك الجيب ديال الطابليي اي سون بوزي دو كيستيون وبلا ما تسول اسئله attendit que maman lui révéla l'objet de son absence وبلا ما تسول كما نقولوا عارفه باللي لاله الزبيده ديريكتومون غادي تجي تقول لها واش صرا بلا ما تسولها لوي ريفيلا انها ستكشف لها سبب غيابها فوالا ما مير ميستيريوس كملوا حتى لهنا ما مير ميستيريوس ما كما نقولوا غامضه lui fait promettre le plus grande discrétion كما نقولوا قالت لها قولي والله ما تقوليها حتى لواحد خصك ما تقولي حتى لواحد كعارفين الخبر هكا باش ينتشر كل واحد يقول لواحد يقول والله ما تقولها حتى لواحد وكيبدا الخبر يدور قالت زعما صاحبتها قالت لها ما تقوليها حتى لواحد ديسكريسيون يعني السريه التامه ensuite elle se lança وصافي حنا نريضوا نكملوا الفيديو باش ما يجيش طويل بزاف ونتمنى تكونوا استفدتوا الا فريمون كنتو استفدتوا ديروا جيم الفيديو اشتركوا في القناه بارطاجيوه مع الاصدقاء تاعكم وديروا كومونتير الا عندكم شي تساؤل ولا هادشي اللي كاين كان معكم عصام تعليم نتمنى لكم التوفيق ان شاء الله السلام عليكم ورحمه الله